يلا يا اولاد سموا بالله وكلوا. بابا لا تاكل. هلا انت الك نفس تاكل؟ ليش مالي نفس؟ باكل. شوفي ليش؟ بابا شلون لك نفس تاكل واختك جوعانة وبدون اكل؟ اختي؟ هو انت مين قال لك جوعانة؟ هاي بنتها هي هيك قالت. ايه خالو، امي بعتتني اجي اكل عندكم وهي ضلت بلا اكل. شو عم تحكي؟ شو عم تحكي انت؟ امك جوعانة؟ ليش؟ وين ابوكي؟ ليه ما عندكم اكل يعني؟ بابا ما عم يشتغل، بطلوه من الشغل، وما في بالبيت لا مصاري ولا اكل، لاني من شهر بابا مبطل وما عم بلاقي شغل. العمى، صار لكم شهر بدون مصاري بدون شغل؟ ايه. ليش ما عم تقلي امك؟ ليه ما حكت لي؟ امي خجلانة منك، خايفة انه ما تعطيها. ليش ما يعطيها؟ مو اخته؟ بابا مو انت علمتنا انه نساعد اخواتنا؟ ايه بابا، مو انت علمتني اذا احتاجت اختي مو اساعدك؟ ايه مزبوط. وانت ليه ما عم تساعد اختك؟ انا؟ اختي ما قالت لي، هي امك عم تفكر من عندها هيك، ليش ما اساعدها؟ كان قلت لها تعالي كلي معنا. حسبي الله ونعم الوكيل. خلص كلوا انتوا يا اولاد، كلوا كلوا، انا بعرف شغلي معها. انا راح اروح لعندها واجيبها لهون هي كمان تاكل معنا. انتوا كلوا لبين ما انا اروح اجيبها واجي. يلا. لا بابا ما بدنا ناكل، نستناك لتجي. طيب ماشي، استنونا لبين ما اروح اجيب اختي واجي، ماشي؟ خليكم يلا. كلي اختي كلي، ليش مستحيه؟ سمي بالله كلي، الولاد كلهم عم ياكلوا. خلص كلي بعد الاكل، يلا. شو عم تساوي انت اختي؟ شو عم تساوي؟ لك عيفي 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 من ايدك، خلص هلا مرتي بتضبهم وبتجليهم. عيفي انت، انت جاي ضيفه ما بصير، مو معقولة تروحي تشتغلي. فوتي لجوا، فوتي فوتي، في حديث بيني وبينك بدنا نحكيه. شو بدك تحكي؟ انت شلون هيك جوزك ما بيشتغل، ما عنده شغل، ما بتخبريني وقاعدين بدون اكل، شلون؟ يا اخي ما حبيت اشغل لك بالك. اي بال؟ معقولة والله انا اختي باركة بدون اكل وشرب ومحتاجة وما تخبريني؟ هذا الشيء ما بصير. جوزك صار له شهر عاطل عن العمل، كيف مشيتوا حالكم؟ كيف عايشين؟ طيب أنا لو خبرتك شو رح يتغير، وهي أنت، وهي أنت عرفت شو يلي تغير؟ رح يتغير كثير اختي، اكيد رح يتغير. شلون يعني شو رح يتغير؟ اول شغله امسكي هاي المصاري رح اعطيك اياهم، ومن هون ليلاقي جوزك شغل رح اضل انا متكفل فيكي. لا تنسي انت امانة امي وابوي. معقولة انا اتخلى عن اختي؟ رح يتغير كثير. شو ما بتحتاجي بتيجي على بيت اخوكي، اخوكي انا. امسكي من ايدي. روح يا أخي، الله يرزقك ويجبر خاطرك يا رب. الله يخلي لي اياك يا اخي ولا يحرمني منك. امين يا رب. وانت ديري بالك على اولادك هدول، مشي حالك فيهم، واول ما بتحتاجي بتبعتي بناتك او بتتصلي علي على التليفون، ماشي؟ ماشي، الله يرزقك. روحي فوتي لجوا استريحي، فوتي. يلا رايح. لك مو قلت لك لا تشتغلي؟ خلص عيفي مرتي تشتغل، تعي اقعدي خلينا نبرك، تعي. عن جد شكرا لك يا خالو، لولاك كان ما عرفنا نعمل شيء. لا يا خالو معلش، انا مثل ابوكي، ما في فرق بيناتنا. اذا ابوكي هلا ما عنده شغل بكره بيشتغل ان شاء الله. ميرسي عاد. يلا روحي العبي مع رفقاتك، يلا. إذا وصلت لهون اثبت لنا بالتعليقات بكلمة ما شاء الله.